السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. تحية لكم الخوت. بالنسبة للخوت، كما كتشوفوا هنا هذا باب ديال الطواليط. تكون فيه الزواقة، واخا مثلا كيشعل الضوء ما كيبان والو لداخل، الزاج كيكون sablé كيبين لك والو. بالنسبة للخوت راه الومنيوم، راه شي حاجة qualité هادي، ماشي الومنيوم عادي. ولا لتحت كما كتشوفوا لتحت راه ما كيبان لك. بالنسبة للخوت هنا كتكون زجاجة sablée. بالنسبة للخوت هنا غير هنا الساروت، بان لكم الساروت في الفيديو تقولوا الطواليط ما خاص تكون فيها الساروت. هذا راه بالنسبة غير ركبناه حتى من بعد غنحيدو نركبو كانون ان شاء الله. غير هاد الكانون اللي جبنا ما جاناش هنايا. صح الخدمة زوينة ونقيه، اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. صراحة ال finition اهم حاجة هي ال finition. كيبان لك مثلا الباب l'espace اللي كاين هنا كاين هنا داير كامل، واخا كنلقاو ال décalage ماشي مشكل، كنحاولوا ما نخليوش ال défaut. بالنسبة هنا كما كتشوفوا هنايا الحيط كيفاش داير هنايا، مازال الصباغ باقي خدام هنا غادي فيني. هادي ضروري ما عمرك تخدم على الحيط، ديما حاول تخدم غير بشوية بشوية. ركب البلاصة اللي فيها ال paumelle هي الاولى، تقبلها هي الاولى فيكسيها، حط الباب ديالك، عاد هذيك الساعة غادي تبدا تريقل بشوية بشوية، تريقل بشوية بشوية باش الباب ما يبقاش مديكال، يبان لك الباب مسدود مسدود مقاد، ما كاينش ال défaut. ومن بعد تحيد الباب وتفيكسيه تجي ودوز لك السيليكون من ورا ال paumelle باش ما يبقاش يبان الخوا هنايا. دوز السيليكون هنا. خدم شوية، بان لك الباب نضع، اللهم بارك. بغينا ما كاينش الضوء المشكلة هنايا على حساب باش نشعل لكم الضوء باش تشوفوا. تحية لكم كاملين الخوت، واللي احتاج شي حاجة مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.